اللي خاصنا نمشيو للمقاطعه باش comme ça ايغاليزيو هاد الوراق. Normalement ما كيمشيوش المقاطعه. هذه هي الورقة اللي خرجنا، شفتوها فيها المعلومات ديال هما كيعطيوك، كتعطيهم ال matricule. نعطيو la carte grise، انا la carte grise. الله يسر، الله يسر لك. صافي، صباح الخير عليكم العشران، كي دايرين؟ هانيه، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد الدراري. اليوم فيديو غيكون شوية مختلف. السيم MHT 200 ديالنا غادي نقولوا ليها الله يشهد الدراري، راه باقي جديده، راه باقي تنقول لك تتشقشق، ضربت 9164 كيلومتر، ما خليت بها حتى شي بلاصه. ولكن راكم عارفين انا الطاليه، هادشي علاش الموتور بقى كيبان جديد. اللهم بارك، شوف تبارك الله. واليوم غادي نتلاقاو مع واحد السيد اللي غادي ندير ليه مسكين، جا عندنا من الرشيديه على قبل باش يشري هذا الموتور هذا. اليوم غادي ندوزو عليه، الله يسهل عليه، الله يسخر ليه فيه، الله يعطيه خيرو ويبعد عليه شرو. وحنا غادي نشوفو شنو غناخدو ان شاء الله. هادشي اللي كاين دابا. يلاه خليت الموتور تيسخن واحد شويه، السيد مسكين راه باقي تيتسناني، تعطلت عليه كاع الله اعلم. دير اماس وغادي نتحركو عندي ان شاء الله حتى لباب الدكاله، غنتلاقاو ومن بعد غنمشي غنوريكم طريقه المكاتبة وداكشي كيفاش داير. يا بسم الله، توكلنا على الله. وما تنساوش الدراري ديروا لنا like، abonner، commentaire، شي question، العباد. مرحبا ب les questions جاكم الدراري. ايوب هانيو كلشي هو هذاك. انا في باب دكاله، في باب دكاله. فين كنت يا بالضبط؟ صافي صافي عرفت. كنت راه قدام، انا راه قدام القوات. انا جاي تعرف فين. اليوم غادي يخرج من القوي. شي حاجة الله اعلم الا هو هذا، هو هذا الله اعلم. هو كنقول بحال هاد السيد باش يحيد لك راسك، باش يحيد لك. داير بخير. هانيه، بان لك الواتساب طفى، بان لك الواتساب طفى، قلت ياك. عرفتي من امتى وانا هنا؟ سمح لي. بالقلاب هانيه. هانيه شو هذا؟ على السلامة اخويا. كنت جيتي لمراكش اصاحبي نيشان، بقيتي كي دايرة الرشيديه. البرد البرد نفس الجو. راه قالوا لي هذا العام هذا طاح الثلج عندكم زايد والبرد. والدنيا ولات كلها ياك ما عمر كانت بحال هذا العام كاملو. انا المقاتلة تبارك الله، المقاتلة لا تولي ديالك. كنشوفها عرفت الدار تبارك الله، تبان على خير. حاجة اخرى ياك. راه باقي النقع. Matricule، وهنا كندخلو الرقم التسلسلي، وهنا كندخلو اول استخدام بالمغرب. استخدام بالمغرب هنا هو، هنا اول شروع او استخدام 10. السيد بي قالت لينا لا والو، كتجي كتقضي اغراض ديالك، مسائل tranquille الدراري على خير. وحنا الوثائق ديالنا هنايا، la carte grise، permis ما جبتو قلت au cas où، la carte nationale حتى هو دابا غادي يعمر ال matricule. كيعطيك numéro sachet، كيعطيوك ماركة الموتور، الوقيته امتى خرج. الصراحة هادشي هذا حسن كاع ما تمشي للسوق تبقى تسنى فينا وخونا جيب الورقة عمر بلاتي. هذا كتمشي كت ايغاليزيها في المقاطعة صافي. ديك الساعة ملي une fois كتايغاليزيها الموتور راه ديال السيد. اش الدراري، بعدا نقدم لكم بعدا السي يونس. يونس راه ما بغاش يبان، احتراما ليه ما غاديش نبينوه. السي يونس هو اللي غادي ياخذ عندنا ان شاء الله السين NHT 200 ديالنا، الصديقة ديال العام. خويا يونس، كي جاك الموتور هكا face؟ انا غادي تبارك الله. ياك؟ ما كيبانش بحال في الفيديوهات. كلشي يبان قدامك. وانت شتي راه النقا، راه ما كاينش المزاح. كان شي حاجة خويا يونس راه بقاو على اتصال، هادشي اللي كاين. بغيتي شي حاجة من مراكش ان شاء الله، مثلا داكشي les consommables ديالي سميتو راه شيركون ونصيفطهم لك ان شاء الله. حتى منين جيتي عندي؟ تنجدد. وا الرشيديه. شحال من كيلومتر؟ والله ما عرفت، 15 دقيقة انا شفت ال message ديالك وانا صافي قلت هذا هو موطوري. سبحان الله العظيم، وراه كتاب لي راه قدينا المسائل. دابا حنا قدام المقاطعة غن égaliser يو ديك المسائل ديالنا ان شاء الله. الله يسر لك اخويا يونس. Les amis، كي دايرين؟ المهم احنا رجعنا لكم. كاين واحد الغلط الدراري قبيلة، قلت لكم باللي خاصنا نمشيو للمقاطعه باش comme ça égaliser يو هاد الاوراق. Normalement ما كنمشيوش المقاطعة، كنمشيو يا سوق الماطر يا سوق الطوموبيلات. هادشي اللي قال لي الشيركو، و vrai كان عنده الصح. كنمشيو يا سوق الماطر يا سوق الطوموبيلات. هادشي اللي قال لي الشيركو، و vrai كان عنده الصح. دابا حنايا كاينين في سوق تاع الطوموبيلات. احنا جبنا الموتور، جبنا الوثائق، غنوريكم المسائل من A à Z اشنو خاصكم ديروا الا بغيتي تبيعوا وتشريو موتور كبير. اول حاجة كتمشيو للسيبر، كتخرجوا هاد الورقة هادي، هي راه ساهله. كتمشيو كتعمروا هاد اللعيبات هادو، كديروا فيه كل نارسه وكيخرجوا لكم واحد ال formule. هذاك ال formule كتعمروا فيه السمية ديالكم، الكنية ديالكم، النمرة ديال الموتور، matricule ديال الموتور، اش اخر، matricule الموتور، رقم ديال البطاقة الوطنية ديالكم. صافي هادشي كتعمروا هادوك المسائل، وكيدوز الاخر حتى هو كيعمر المسائل ديالو، السمية ديالو، الكنية ديالو، والرقم ديال البطاقة ديالو. كت valider يو هذاك الشيء، كتشوفوا واش عندكم شي غلط. الا كان شي غلط راه كيعطيهم لكم بالاحمر باللي راه غالطين في هادشي، وكيعطيكم كيفاش ديروا ليه ال correct. صافي من بعد كت imprimer يو هاد الورقة هادي، داكشي تاع الكارطونه وداك التخربيق تاع سير وكذا سميتو ما بقاش. هاد الورقة هادي كتجيو سوق الماطر ولا سوق تاع الطوموبيلات، كتدخلوا عند السيد كي cacher لكم هنايا les signatures ديالكم باللي راه صافي دابا هذا الموتور ما بقاش ديالي ولا ديال السيد الاخر. كتخلص واحد 100 درهم هي هادي ديال ما عقلتش شنو قال لينا كاع. المهم كتخلص واحد 100 درهم سميتو كنيتي، ها هي 100 درهم هنايا. كي égaliser يو la carte nationale ديالو مع la carte grise. لا la carte grise ما كاينلاش فوتوكوبي تاع la carte grise، هادي درنا au cas où. photocopie la carte ديالي، photocopie la carte ديالو، ديالي وديالو، كي égaliser يوهم صافي، وكي égaliser يو هاد المسائل هادو. وهادي وهاد les photocopies la carte وهاد جوج الاوراق، هادشي كاملو كيتدفع البريد بونك. ملي كيتدفع البريد بونك هو اللي غادي يدفعو، ما عرفتش الموتور واش ديك الساعة غيدوز في la visite. صافي كيدفعوهم وكيدفع معاهم la carte grise الاصلية، وكدوز واحد 60 يوم وكتخرج ليه la carte grise في سميتو. هذا هو تحويل الملكية. دابا غادي نمشيو عند الشركة مراكش، غادي نركبوا ليه واحد ال phare secours. الدري راه باغي les phares secours. هانتوما كتشوفوا الموتور هو هذا، la pile، cache-main، وشاش مع la valise. والثمن نقولوا لهم الثمن ولا بلاش؟ ما نقولوش لهم الثمن، خليها هكاك surprise. راه غيسولونا الناس في ال commentaire، فؤاد بشحال بعتي الموتور؟ نقولها ليه واخا سيدي Privé. Privé، داكشي خاص. ما بغيناش. لاسباب شخصية. لاسباب، ايوا لاسباب شخصية السيد ما بغاش يقول الثمن. المهم الثمن راه مناسب وماشي مناسب، ياك ما بين وبين. لا غير قول واش الثمن مناسب ولا ماشي مناسب بالنسبة للموتور بحال هكا نلقى في هاد les accessoires هادو. نمشيو للدار باش نعطيك double contact، ونعطيك double contact تاع la valise، ونعطيك بعض المعلومات كيفاش السوقان. هادي حاجة باينة صاحبي. واش كل غير رجعني انايا؟ ترجع ناخذ inDrive. صافي راه وليتي دابا. دابا راه وليت ما عندي موتور ياك. ما بقى عندي. حنا جينا مع الدري حتى لحدا الدار، نعطيو السويرتات ديالو، حتى carte grise، المسائل ديالو كلشي هو هذاك، راه كاينين déjà في الشكاره. ايوا الله يستر ليه. يدخل عليه بالصحة والسلامة. واخا ما سخيتش بهذا الموتور ولكن جاتو قيدو. انا حبيبي سويرتات اجي ال double ديال هذا، اجي ال double ديال contact. هاك ها هما السويريتات، هذا ال double ديال الساروت وهاجي ال double ديال سميتو نوصل باب دكالة ونعطيها. نمشيو دابا للقهوة. لا صافي، هادي ديال سميتو. Les amis، حنا يلاه شدينا فليسات ديالنا، الله يدخل عليها بالصحة والسلامة. La carte grise، نعطيو la carte grise. انا la carte grise، الله يسر، الله يسر لك، الله يدخلها بالصحة والسلامة. ايوا حنا دازت البيع والشري الدراري على خير. كيف شفتوا الوثائق، شفتوا المسائل، كلشي ناضي كناضي، كلشي هو هذاك. الدراري لحظات الفراق مع موطوري، تهلا في راسك موطوري، الله يعاونك. Merci beaucoup pour le service. تحيدوا ليه غير هذا. ما تبني انت جاوبكم. ها؟ هذيك اللعيبة سيديا سيديا ودير شي لصقه وشي تزويقه هكا ودير شي تزويقه هكا. حلول ما صافي. اش غادير لها بوحدها دابا؟ وبيع بدو. عندنا البيتات. اوي اوي اوي، يلا مشينا مع الدري سالينا ال procédure، وصلنا معاه حتى للكار كدا المسائل، بقينا معاه حتى سالا المسائل ديالو. انا دابا يلاه عرفتي شنو الدراري، باغي ناخذ inDrive. ها هو باغي ناخذ inDrive عباد الله. Chef ça va، ماشي مزيان، tranquille على خير. وهذاك الله يحفظك، سير اخويا على الله. حنا لا بعت موطوري، هذا الموطور وبعت لواحد السيد جيت معاه هذا الدكانه اللعيبات.